السلام عليكم، السلام عليكم ومرحبا من جديد. آه، رسالة بسيطة وعلى السريع، وإن شاء الله نطولش فيها كتير. رح أتطرق شوي فيها لشغلة صارت معي من أحد الجرذان المقملين المقلعطين آه، بأمريكا هون. وبدي اتطرق شوي للوضع بالبحرين، والرسالة مقتضبة قصيرة للشعب السوري. اولا بدي حيي الاخ مصلح سري الدين، وبدي حيي الاخت سميحة سعد، وبدي حيي كل مين وقف معي على لنبلش هالمسيرة، وليساعدوني لطلع صوتي لبرا، لكل السوريين ولكل ان شاء الله العرب. وبحيي كل اللي شاركوا معي فرد فرد واخت اخت وصديق صديق واخ اخ. تاني شيء اللي بدي بلش فيه انه احد الجردان بكاليفورنيا صارت معي هيدي من تقريبا كم جمعة قبل ما بلش اطلع الفيديوهات واطلع على الكاميرا. بعتت لي جرد، بعتت لي هي انثى، مش بعرف اقولها بالعربي كتير. واحدة من الجردان وهددتني بالقتل، وسبت طائفتي وهددت كل طائفتي بالقتل، وهددتني إلي شخصيا بالقتل، وبدنا نجيبك وبدنا نعمل لك وبدنا نسوي لك وبدنا نعمل لعائلتك و اول شيء هذه التهديدات بتزيدنا تصميم وبتزيدنا اصرار وبتزيدنا تاكد على النصر ان شاء الله، بتاكد لنا انه انكم مهزومين مهزومين مهزومين، ونحن المنتصرين ونحن اللي معنا الحق ان شاء الله. وكل قد ما هددتوا جلال بريك المناضل، جلال بريك هددتوا المناضل بن عرفة، هددتوا المناضل الكبير مصلح سري الدين، وما طلع من امركم شيء. وانا هلا هيدي نورة جلال، ما بعرف شو اسمه هالمعنى، يعني من بيت جلال، يمكن اظن انها سعودية او كويتية ساكنة بكاليفورنيا، بتبعت لي هالتهديد وبتبعت لي هالتشهير وهالحكي الفاضي. هذا من ادبكم، هيدي من قلة اصلكم. نحن بس عم نساعد، وانا اصلا ماشي، يعني انا بس هلا بلشت وبعتت لي هالتهديد، وانا كمان عم رد على التهديدات اللي انبعتت للاخ جلال بريك وللاخ بن عرفة وللاخ مصلح سري الدين، اللي بيطلع باجركم، اللي بيطلع بايدكم بيطلع باجركم، ونايكين اختكم حتى بالكلمة كمان. هيدي خلصت اول رسالة. تاني رسالة لاهلنا وشعبنا بالبحرين ولاخواننا السوريين ولاخواننا العرب. انا كنت عم بحكي مع اخ نقل من الكويت، اجا يدرس بامريكا، وعنده اتصالاته بالبحرين وبمملكة البحرين، مملكة الراب بالبحرين. هيدا شوي تسليط ضوء مني على اخواننا بالبحرين، لتعرفوا انه شو في بالبحرين. مذبحة باخواننا بالبحرين، مذبحة باخواننا بالقطيف، بس مطالبة بحقوق مشروعة وسخيفة جدا، وهي حقهم بالانخراط بالجيش، حقهم بمناصب عليا بالحكومة وبالدولة، مش رئاسة جمهورية ولا رئاسة وزراء، ولا حقهم الطبيعي، يعني حقهم بالفوت على الجامعات، وصول لبرامج مثل ما بيوصل الغريب عن البلد. بس الشيعي او الاخص المواطن الشيعي البحريني ما بيقدر يوصل له. انا بتاسف عم اقول شيعي، بس بعض العالم بالبحرين وبالقطيف ما بيقدروا يوصلوا له. انا عملت اتصالاتي كمان على السعوديه وتاكد لي من هالشيء اكثر من مره، واهلنا بالبحرين عم بيعانوا. يا ريت بقى نقف معاهم، ولو ندفه بسيطه، ولو بكلمه صغيره، ولو بشعار صغير، ولو بعلم بسيط جدا، نقف مع اهلنا واخواننا بالبحرين، لان هن عن جد عم بيعانوا من ظلم واستبداد ال سعود، ومن ظلم واستبداد ال خليفه بالبحرين، ومن هالظلم من نظام الخليفه ومن نظام دول الخليج المتخلفه. ها رسالتي وتوصيتي لاهلنا، لاهل البحرين. بعدين رسالتي للشعب السوري الشقيق، الشعب السوري الكبير، الشعب السوري الاخ، الشعب السوري المناضل، الشعب السوري اللي بنفديه بارواحنا وبدمنا، هالشعب الكريم الكبير جدا. بدي اوجه له اكبر تحيه، وبدي اوجه له اكبر شعار الاحترام، وبدي اوجه للجيش السوري
الحر العربي بقيادة الدكتور بشار الأسد التحية والاحترام. وبدي اقول لهم خليكم صامدين، وخليكم علموا العرب وعلموا الغرب وعلموا اللبنانية على حب الوطنية. ونحن صرختنا، انا من اهل الجنوب وصرختي من الجنوب، وصرختي صرخة كل واحد من الجنوب اوصل لي اياها، اماني لو وصلها لشعب سوريا وقيادة سوريا. الله معكم والله يخليكم والله يحميكم، ونحن دايما معكم، ومش بس بالكلمة ان شاء الله، بتوصيل الصوت بتوصيل الصوت وبحفظ الكرامة ان شاء الله. ونحن معكم وما رح نترككم. وبرا تحية كمان جديدة كمان للاخ مصلح سري الدين، ولكل مواطن ولكل واحد ساعدنا وعم بيساعدنا ان شاء الله بنشر الصفحة الجديدة. وتحية انا كمان نسيت كمان نقول تحية لاني هي كمان ضامرها بقلبي من زمان، اول ما بلشت احضر الاخ مصلح سري الدين هو عرفنا للاخ جلال بريك وللاخ بن عرفة، لاخواننا بتونس اهزموا النهضة وما تخلوني يتحكموا فيكم، ولاخواننا بمصر هذا الشاطر الكلب ظهروا لبرا، وكونوا انتم اسياد الميدان واسياد النزال، ونحن العروبيين وان شاء الله نحن المنتصرين. والسلام عليكم.